الحلم ديالك تيهضر معاك، غير هو ما كيهضرش بالجهد، ما كيهضرش بالغوات. ما غاديش يجي عندك الحلم ديالك وينقز عليك ويقول لك ها انا. اي حاجه في الدنيا يمكن لك تشريها، يمكن لك تشري دار الا كان عندك الفلوس، يمكن لك تشري طوموبيل، يمكن لك يكون عندك بزاف صحابك غير حيت عندك الفلوس. ولكن كاين شي حاجه اللي ما يمكنلكش تشريها بالفلوس، وهي الحلم ديالك. ما يمكنلكش تشري الحلم ديالك من عند شي واحد، ما كاينش اللي يعطيك الحلم ديالك. باغ كونطخ الحلم ديالك تيهضر معاك، غير هو كيهضر غير بشويه، يلشوشود تيقول لك دير داك القضيه، غادي ترجع ناجح الى بديتي كتفيق في الصباح. كيهضر غير بشويه، وانت المسؤوليه ديالك انك تسمعو كيهضر معاك واخا غير بشويه. كل واحد وهذا الحلم ديالو كيفاش يتمثل، كل واحد وكيفاش غادي يحس براسو، ولا يمكن غادي يتخيل راسو وصل للحلم ديالو. ملي كتبدا كتقرب لهذا الحلم ديالك، ملي كتبدا كتعرف شنو هو الحلم ديالك، كتبدا كتغير لك الحياه ديالك. لان في هذه الحياه هذه غادي يبغي بنادم يحطمك، غادي يجي بنادم ويبغي يهرسك. الحياه ما فيهاش غير الناس طريفين، وما فيهاش غير الحوايج زوينين والسعاده، وبحال اللي كنا كنشوفوا في الرسوم المتحركه كاين غير الاصدقاء. لا، كاين حتى واحد الناس اللي غيبغيو يحطموك، ولكن انت خصك تكون قوي كفايه باش انك ما تخلي حتى شي واحد انه يحطمك. خصك تكون قوي كفايه باش انك تكون انت هو الدافع اللي غتبقى ديما تتقبض فيه، باش انك تدفع راسك باش انك توصل للحقيقه ديالك. لان في الحياه كاين الامل والايمان، وكاين الخوف والشك. بحال نقولوا جوج ديال القفات، بجوج بهم قفات تقال، ولكن في التالي شنو هي القفه اللي غادي تعطيك شي حاجه اللي زوينه، اللي غتعطيك واحد باغ اكزومبل واحد الغدا زوينه؟ هي القفه ديال الامل والايمان. بيان سور ملي كتكون في داك الحاله ديال الامل والايمان، ما تيبقاش بتاتا كاين شي حاجه سميتها الخوف. لا الخوف ولا الشك سا نيكزيست بلو، ما تيبقاش عندهم بلاصه في قلب الدماغ ديالك. ما يمكنلكش اصلا انك تحس بالخوف وبالايمان في نفس الوقت. حاول انك تحس بالايمان والامل وفي نفس الوقت تحس بالخوف. الا دخلتي للايمان والامل غادي تجري على الخوف، الا دخلتي للخوف غادي تجري على الايمان والامل. وبيان سور كيبقى لنا القرار. خذوا القرار الزوين انكم تدخلوا ديما كل نهار القفه ديال الايمان والامل. القران صيفطوا لنا سيدي ربي باش اننا نستافدوا منه، باش اننا نكون واحد الناس عظماء. لان الله قال في القران ان الانسان خليفه في الارض، ونفخت فيه من روحي. ان الانسان عنده واحد العظمه، واحد القوه كبيره بزاف. اونينيور صح، ما تنهضروش على هذه المساله، كنهضروا بزاف على بزاف المسائل من القران اللي مزيانه، ولكن فين هي العظمه اللي خلقنا بها سيدي ربي؟ فين كتجلى العظمه اللي عطاك سيدي ربي، اللي من الطبيعه ديالك انها خصها تكون فيك؟ واش انت تسمعني؟ انت انسان عظيم. وما تقوليش ما غنوصلش، لان هذا الشيء عنده علاقه بحاجه واحده، وهي الخوف. لان الشك براسو جاي من الخوف. ما تخليش الخوف انه يغلبك. واحد المخلوق ولا واحد السيد كان كيامن باللي الانسان ما غيوصلش، وقديم بزاف، هو الشيطان كيقول لا الانسان ما مزيانش ما غيوصلش. واش دابا انت غتسمع شنو دار سيدي ربي ملي خلقك؟ ديال انك غادي تكون عظيم، ديال انك غادي توصل لشي حوايج زوينين، ديال انك تخلق شي حوايج زوين، ولا غتمشي تسمع للشيطان؟ انت عظيم، خصك تقبل هذا لو بوفوار، خصك تقبل هذه المساله اللي عطاك سيدي ربي، عطاها لك انت. راك غادي توصل، تفكر معايا، راك غادي توصل، غير خصك تكون باغيها بزاف، بحال الحمق. لان في الحب كاين بزاف ديال الدرجات. الدرجه الاخيره ديال الحب كتسمى الهيام. وفي الهيام يعني ملي كيخرج الواحد وكيبقى غير تايه في الفيلاج ديالو، كيكون شي واحد تيحب واحد السيده لواحد الدرجه خياليه، يمكن هي كاع انها ما تقبلش به، ولكن هو كيبقى كيحبها حتى كيخرج على عقله، كيتسمى الهيام. خصك هكا تكون كتبغي الحب ديالك، تكون هايم في الحب ديالك. السيد كان كيخرج كيفيق في الصباح، في 6 الصباح تيخرج كيبقى كيدور على الفيلاج، قوت ان الحب اللي عنده في قلبه كبير. خلي حتى انت هذا الحب ديال النجاح، الحب ديال انك توصل يكون كبير لهذه الدرجه هذه. غادي توصل في الثاني. علاش ما غتوصلش؟ واش ما كتنفسش؟ واش الصدر ديالك ما
عمرش بالهواء وانت كتنفس، كل ثانيه خصك تنفس، كل 5 ثواني كدوز. عمرك شي نهار جلستي ما تنفستيش؟ ما كاينش واحد النهار جلستي ما تنفستيش. الا كان الهدف ديالك في الحياه مهم بالنسبه ليك، بحال انك باش تنفس ولا بحال الحب اللي هضرنا عليه، كن على يقين انك غادي توصل في التالي. ما تخليش الشواغل تلهيك، ما تخليش مشاعر سلبيه تجي وتلهيك، ما تخليش بنادم ما واغيكش انك توصل يلهيك. ركز على الهدف ديالك، لانك فشلتي واحد النوبه تعنيش انك فاشل، لانك واحد النوبه قلتي غنوصل وما وصلتيش ما كيعنيش بلي خصك تستسلم. الفشل شي حاجه ضروريه، الالم شي حاجه ضروريه في الحياه، لان الالم الا حسيتي به وخليتيه يكون هو الدافع باش انك توصل، غادي يكون الالم هو السبب علاش ان اصلا وصلتي. يمكن الالم يكون هو السبب علاش انك توصل، لان الا جيتي تشوف سيدي ربي ملي خلقك باغيك انك تطور. الا صيفط لك شي حاجه قبيحه، علاش كيصيفطها لك؟ تيصيفطها لك باش تتعلم منها، باش ترتقي من بعد منها، انك من بعد ما تتعلم ما يبقاش يمكن لك ترجع للنقطه فين كنتي. سي فغي ان يمكن لك تهبط لتحت، ولكن يمكن لك ايضا تطلع للفوق. الا كانت عندك النيه زوينه، النيه ديال انك باغي تقدم وباغي تطور، اي حاجه وقعت لك يمكن لك تخليها انك تعاونك تطلع للفوق. الا قبضتي واحد الشجره باغ اكزومبل وضربتيها 1000 نوبه، 1000 نوبه وانت كتضربها، شنو غيوقع؟ غادي تقصح يديك ولا رجليك ولا بعد فاش ضربتيها. باغ كونطخ الا قبضتي نفس الشجره وضربتيها 1000 نوبه، غير هو هاد النوبه ضربتيها في نفس البلاصه، داك الشجره غادي دير المستحيل، غادي دير معجزه، غادي تطيح الشجره. سي بوسيبل. ما تكونش مرخي وما تكونش فاشل، لان واخا عندك العظمه في الدواخل ديالك، لو بروبليم المشكل اللي عندك حتى هو كبير، يمكن لكش تواجهه وانت مرخي. خصك تواجهه بواحد القوه، بواحد العزيمه، بواحد الطاقه وبواحد النيه انك غادي تربح. لان ما يمكنش تربح وانت ما عندكش حتى لانطونسيون، ما عندكش حتى النيه انك توصل. سي امبوسيبل توصل وانت ما باغيش انك توصل، ما عوالش على انك توصل. خاصك تقاتل، خاصك تقاتل باش انك تربح هذه الحرب، باش انك تربح الاكتئاب، باش انك تربح المصائب اللي واقعه لك، باش انك تربح الامراض ديالك. يمكن لك تربح الخوف. الخوف سهل انك تربحه، انت اقوى منه، انت اقوى من الخوف اللي كيخلع. الخوف اللي خالعنا واللي تيسلب لنا الطاقه ديالنا، انت اقوى منه. يمكن لك تحمل هذه المسؤوليه ديال انك تغلبه. الخوف ما غيوقفنيش، تطورت بزاف باش انني نوصل لهذا الشيء اللي انا واصل له. ما يمكنش نخلي هذا الخوف يوقفني. وصلت، درت بزاف ديال المجهودات، وصلت لبزاف د الحوايج، ما جاش الوقت دابا باش انني نستسلم. كون استسلمت شحال هذه، من شحال هذه وانا خدام على هذا الهدف ديالي، من شحال هذه وانا خدام على الحلم ديالي. ديما تفكر بلي يجي واحد النهار يكون ديالك، تفكر بلي يجي واحد النهار تكون انت هو البطل، تفكر بلي غيجي نهار فين غتربح، غتقول مع راسك انا هو البطل. لا تستسلم.